دونك غادي ندوز دابا السيكل هيستيريزيس ديال ديالكتريك. دونك كما قلت لكم السيكل هيستيريزيس انا كنتحكم في لو شون الكتريك، يعني انا كنزيد لو شون ولا كنقص لو شون، وكنشوف البولاريزاسيون كي كتصرف اون فونكسيون ديال هاد لو شون اكستيريور. اوكي دونك هذه هي البوين دو ديبار. دونك كما كتلاحظوا كل ما زدت لو شون الكتريك كل ما البولاريزاسيون كتزاد، ها هي كتزاد. اوكي حتى نوصل لواحد البوين ام. هاد البوين ام هنا كتبقى فيكس، الا بقيتي مكمله تبقى لي فيكس بحال عندي ساتوراسيون. يعني مثلا هذه هي لا موليكول ديالي، في الاول قلنا كيكونوا لي شارج بوزيتيف، لو باغي سونتر ديال لي شارج بوزيتيف بحال لي شارج نيجاتيف. اوكي فاش نطبق لو شون الكتريك البلوس غتبقى تكحز لهنا والموان تكحز لهيه، واحد اللقطه غتوصل للبلوس هنا والموان لهيه، يعني في التالي ما يمكنليش نزيد. علاش؟ حيت الا زدت غادي توقع ليا ليونيزاسيون. شنو معنات ايونيزاسيون؟ غادي نحيد هذا الالكترون، هذا راه الكترون نورمالمون غادي بحال غادي نقطع الالكترون وغادي نصيفط يولي اون شارج ليبر. وكنعرفوا بان في ليزولون ما عنديش دي شارج اللي هما ليبر. اوكي يعني ما عنديش دي زيليكترون كي سيركيليو، يعني ديما كنحاول هاد لو شون هذا يكون صغر من السوي ديال ليونيزاسيون. اوكي دونك هادي دونك واحد اللقطه ما عنديش فين نزيد، صافي لازت كما قلت غادي دونك كيبقى هادشي البولاريزاسيون كتبقى كونستانت، يعني هاد البلوز او موان كيبقاو بنفس الديستانس. اوكي وفاش نرجعو دابا غادي نرجع نقص لو شون، نبدا من هاد او زيرو عاوتاني نرجع للور. شنو كتلاحظوا؟ بان السيكل ما كيرجعش من نفس البلاصه من انطلقت، يعني ما كيرجعش للزيرو، يعني كيبدا من هنا كيبقى هابط من هنا. يعني في الاول انطلقت من الزيرو وصلت لهاد البوين ام. اوكي ويعني فاش رجعت كنقص لو شون ما رجع ليش من الزيرو، رجع ليا من واحد البوين كتسمى، هاد البوين هذا غنسميها البولاريزاسيون ريمانونت. اوكي هي لا بولاريزاسيون فاش لو شون الكتريك كيكون كيساوي زيرو. اوكي دونك غادي نكمل نهبط، يبقى هابط مهبط لو شون. دابا راني قلبت لو سونس ديال لو شون، هنا راه لو شون نيجاتيف يعني قلبت لو سونس ديال لو شون. شنو كتلاحظ؟ بان البولاريزاسيون هنايا كتانولا في واحد الفالور او سي ناقص او سي ولا او سي. هاد او سي كتسمى لو شون كويرسيف، يعني هو لو شون الكتريك باش كان انولي البولاريزاسيون في الميليو. كنبقى هابط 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 حتى كنوصل لواحد البوين ام، عاوتاني هنا كيتساتورا في ناقص او زيرو. عاوتاني بديت نطلع لو شون، الا طلعت لو شون الكتريك ما غاديش يرجع ليا من نفس البلاصه، ما يرجعليش في هذا الاتجاه، كيرجع ليا من هذه البليصه. دونك هنا كيعطيني ما يسمى بواحد السيكل كتسمى سيكل استيريزيس. دونك هذه هي السيكل استيريزيس. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذه اللعبه ديال السيكل استيريزيس، يعني انا كنتحكم في لو شون اكستيريور كنبقى نطلعو، فاش كنهبطو لو شومان كيتبدل ما كيرجعليش من نفس البلاصه، يعني كيرجع ليا من الفوق. يعني واخا كيكون او ايت ايكال زيرو البولاريزاسيون في واحد اللقطه كتكون ديفيرون زيرو. اوكي يعني بحال الا شديتي، نشرح لكم هاد السيتوياسيون، يعني بحال الا شديتي واحد النابض ياك عندك دو موليكول، وحده بوزيتيف مثلا وحده نيجاتيف. فاش غادي نجر هاد النابض بلس هنا النيجاتيف. اوكي دونك هادي مثلا وصلت لهاد النيفو هذا جوج، الا طلقت لا فورس اللي طبقت انا غادي يرجع ليا لهاد ليطا واحد. اوكي هادي منطقي، يعني شديتي واحد النابض جبدتي غادي يرجع لك ليطا انيسيال. مي دابا نفترض بانني واحد النابض جبدته مزيان حتى ولا تقريبا سلك، واش الا طلقتي هذيك الفورس اللي طبقتي غادي يرجع لنفس ليطا انيسيال؟ لا كيسيون اللي جربتها راه امبوسيبل يرجع ليطا انيسيال، حيت راه تفيكسا راك ديفورميتيه ما بقاش اوسيلاتور. اوكي دونك كيبقى في هذا الشكل هذا. دونك هكا تخيل البولاريزاسيون عليها. فاش بدينا كنطبقوا لو شون الكتريك في الاول قلنا لي شارج في هذه اللقطه هذه في لانستون انيسيال كتكون لا شارج بوزيتيف من فوق لا شارج نيجاتيف، يعني ما عنديش دي بول. فاش نبدا نطبق لو شون قلنا فاش نوصل لهاد لانستون هذه لا شارج بوزيتيف هنايا ولا شارج نيجاتيف تولي هنا. فاش غادي نرجع قلنا ما غاديش نرجع للحاله انيسيال، غادي يولي لي بحال الشكل، يتصرف ليا بحال الشكل ديال هذا النابض. يعني واخا نرجع لو شون يكون نول البولاريزاسيون هنايا غادي تكون ديفيرونس، يعني عندي دي بول. اوكي هكا عاوتاني نفس القضيه. فاش نتم راجع من هنا غندير واحد السيكل كتسمى سيكل استيريزيس، غتلقاوه في لي ميتال في الرومانيسيزم في بزاف د الحوايج. دونك مازال الشرح ديالها هنايا. Donc il existe des cristaux qui possèdent une polarisation اللي هي permanente، يعني ديجا فيه au-dessous d'une certaine température ديال كوري
مثلا تيتران دو باريو ما عرفتش شنو هاد الباري باريوم جو بونس تمبيراتور كوري هي 120 دوغري سي. دونك هاد لي كريستال كيتسموا لي فيرو الكتريك استيريزيس. دونك دابا غادي نشرحوا شنو هي هذا غير اكزامبل. L'esthétisme, pour certains cristaux, lorsqu'on fait croître ou décroître le champ extérieur, la polarisation déduit une courbe dite cycle d'hystérésis. يعني فاش كنطلع لو شون وفاش كنهبط هاد لا كورب اللي كيوصف لنا اللي كيعطينا كيتسمى ان سيكل d'hystérésis. Donc نشوفوا هنا quelques remarques. Donc on voit sur la figure, si on fait décroître le champ extérieur à partir d'un certain valeur E0 pour EE يعني فاش كيكون لو شون نول كنلقى بان لا بولاريزاسيون الى نول. يعني في هذا البوين هادي يعني فاش هبطت هنا راه لو شون نول في هذا البوين هادي لو شون نول يعني البولاريزاسيون نول. يعني كتسمى هذه بولاريزاسيون قلنا ريمانونت كترمز بي ار. دونك دابا راه بحال الا بولاريزيت الكريستال راه فيه اون بولاريزاسيون. واخا نحيد دابا لو شون الكتريك واخا نحيدو في الاول انطلقت من واحد الكريستال ما عندوش بولاريزاسيون ياك في الاول هذا ليطا انيسيال. طبقت لو شون الكتريك طبقته فاش طبقته بولاريزا الميليو وفاش حيدت لو شون الكتريك ماشي يرجع ليا ليطا انيسيال يعني كريستال ماشي ما فيش بولاريزاسيون ولا لي فيه واحد البولاريزاسيون اللي غادي تبقى فيه ديما كتسمى ان بولاريزاسيون اللي هي بيرمانونت او لا ريمانونت. اوكي دونك هادي معناتها. دونك لا بولاريزاسيون عاوتاني سانول lorsque le champ extérieur atteint la valeur EC اللي هي لو شون كوفيرسيف. وباش نحيد هذيك لا بولاريزاسيون اللي درت بلو شون في الاول كنطبق واحد او سي اللي كتسمى لو شون كوفيرسيف باش انولي عاوتاني لو شون الكتريك. دونك هاد ليكواسيون غادي تفسر ليا كما قلت فاش كيكون لو شون الكتريك نول بولاريزاسيون كتساوي ناقص بي ار اللي هي لا بولاريزاسيون رومانه. وفاش كيكون لو شون اكستيريور كيساوي واحد لا فالور او سي لا بولاريزاسيون كتساوي زيرو اللي هو لو شون كويرسيف. Et le système revient à l'état initial, c'est-à-dire le point M. Ok. Je pense وقيلا هادشي اللي كاين في هادي. نجربها باقي شي حاجه. اوكي دونك نخليو هاد الشابيتر هذا اللي نهضروا فيه على لي شارج ليبر. الفيديو الثاني تشاو وما تنساوش كما قلت لكم ديما تخليو لنا شي ابوني راه كتشجعوا بزاف. كما كانوا شي زابوني صراحه ما نديروش هاد لي كور كاع ما فاش كيكون لابوني فاش كيكون لي كومونتير بزاف يعني لي كيسيون بزاف فهمتيني كيشجعك بانك تكمل الكور. وتحياتي تشاو